دلوقتي انا هبدأ شرح شابتر 9 في الماكرو ايكونومكس. لو سمحتوا انا عايزاكم هنزل الفايل بليز وانتوا بتسمعوا الريكورد او الفيديو. بليز افتحوا الملزمة معاكم. First of all، طبعا احنا عارفين ان في فرق كبير ما بين المايكرو ايكونومكس والماكرو ايكونومكس. المايكرو ايكونومكس as you know that it studies specific problem. Microeconomics studies human behavior. يعني المايكرو ايكونومكس الاقتصاد الجزئي ده بيدرس حالة معينة، مشكلة معينة موجودة في ماركت معين just to know the performance عشان اقدر اعرف البرفورمانس بتاعت الكانتري، هل الكانتري ماركت السوق ماشي عندي كويس ولا لا، وهكذا عشان اقدر اعرف اليوتيليتي الفايدة اللي بياخدها الكونسيومر، وإذا أقدر أعرف إن الماركت أناليسيس للكمباني performance بتاعها بيعلى ولا بيقل as we have been studied before from chapter 4 to أو actually from chapter 1 to chapter 8. مبدئيا كده chapter 9 بيتكلم عن الماكرو ايكونومكس. كنا أخدنا في chapter 1 اللي هو اتلغى معانا، أخدنا definition بتاع الماكرو ايكونومكس is a study، يعني الاقتصاد الكلي بيدرس أو بيشوف how أو بيعمل لنا evaluate، بيعمل evaluation، بيقيم البرفورمانس بتاع الجلوبال ماركت، بيقيم السوق العالمي ككل. مبدئيا the most important concept أو element، أهم عنصر من العناصر الأساسية اللي هتقدر من خلالها أعرف المشاكل اللي موجودة all over the world، أهم measurement عشان أقدر أحل مشكلة الانفليشن وأقدر أحل مشكلة unemployment and so on. أهم concept بالنسبة لي which is called gross domestic product، يعني إجمالي الإنتاج المحلي. أنا عشان أقدر أوصل لمشكلة معينة لازم أقيم الماركت بتاعي جوه وبره. جوه يعني إنتاج محلي، أشوف المنتج بتاعي ماشي جوه مصر، زي مثلا لو هنتكلم عن Egypt ماشي إزاي. First of all كده the definition of the gross domestic product اللي هي ال GDP it means that the total market value of all final goods and services produced within borders of the country during certain years. يعني معناها it means that the total we have as you see here زي ما انتم شايفين in this definition we have four main elements. احنا عندنا 4 عناصر مهمين جدا. The first element which is called market value، يعني أنا بقيس it means total market value of all final goods and services، يعني أنا بقيس قيمة المنتج النهائي والخدمة النهائية اللي بياخدها الكونسيومر at the market. يعني بشوف consumer satisfied من الجودز، الناس بتشتري منه ولا لا، الخدمة اللي متقدمها لك دي هل you are satisfied it's well function، وظيفة الماركت ماشي صح ولا لا. طيب أنا بقيس حاجة محلية، فبالتالي داخل البلد، يعني ماليش دعوة قيمة المنتج بره عامل ازاي، لا within borders of the country، يعني داخل حدود البلد during a certain year. يعني ما اجي بقيس قيمة المنتج مبدئيا the performance بتاع أي ماركت بقيسه annually كل سنة. يبقى أنا عندي ال GDP يعني حاجة محلية بتقيس ال final goods and services within country، يعني بقيسها في البلد الواحدة وكل امتى certain year. يعني لو جالي في الإكزام ركزوا في السؤال ده market GDP which means is the total market value of all final goods and services produced in all countries. لا طبعا أنا بقيس حاجة in one country during one year. true. طيب لو قالي نفس definition within country monthly، أنا بقيس قيمة المنتج شهرية، لا بقيسها yearly annually. طيب we have to differentiate between intermediate good and final good. أنا عندي نوعين من الجود يا جماعة. final good ده الجود اللي بيستخدمه الكونسيومر، اللي انت كشخص بتستخدمه، اللي هو المنتج النهائي اللي أنا بشتريه في الماركت بتاعي. طيب الانترميديت جود اللي هو المنتج الوسيط، يعني الانبوت الريسورس المورد الرو ماتيريال. زي مثلا لو انا بنتج بريد، عشان انتج البريد العيش ده لازم must have a wheat، لازم يبقى عندي قمح، فبالتالي القمح ده بسميه intermediate good. طيب انا لما اجي بقيس في السوق الجي دي بي عندي، بقيس الانترميديت جود ولا الفاينل جود؟ لا طبعا انا بقيس قيمة المنتج النهائي المحلي. فبالتالي الانترميديت جود represent as a resource، المورد اللي هي بتستخدمه واللي بتشتريه الشركة to convert it to the final good. طيب
يبقى ال intermediate good as you see here, the intermediate good are the items أو resource اللي هو المورد that the firm can purchase it، يعني الشركة بتقدر تشتري from another firm to convert it to the final good. يعني أنا مثلا أنا كشركة بنتج عيش، أنا بروح أجيب القمح عشان أقدر أحوله to final good. These items that the consumer cannot purchase it because still under process. يعني أنت كشخص رايح تجيب عيش، استحالة تروح تشتري قمح، أنت مبتشتريش ال intermediate good. For example, the raw material wheat for making a bread. طب what's the meaning of final good اللي هو المنتج النهائي؟ زي ما انتم شايفين are the items that the consumer can purchase it, are the items that being converted by using input. طيب تاني حاجة، أهم حاجة عندي بيقول لي how to to measure by using GDP. انت ازاي بتقيس قيمة المنتج النهائي by GDP؟ First of all هديكوا sample example. بيقول لي GDP is total the value of all final goods and service. The intermediate good here is apart from final good, so we can count only the final good not the intermediate good. يعني ايه الكلام ده؟ بيقول لي GDP انا بقيس قيمة المنتج النهائي، الانترميديت جود ده جزء من الفاينل جود. example انا بجيب زي ما قلنا نفس العيش، انا بروح بقيس قيمة العيش، فالعيش معمول من القمح، فبالتالي سي مثلا لو جالي في الاكزام قال لي قيمة القمح اللي اشتريته الشركة 1000 جنيه، وقيمة البريد ذات نفسه في السوق 10,000 جنيه، فبالتالي ال1000 جزء من 10,000، فبالتالي هناخد أنهي واحدة؟ هناخد ال10,000 لأن أنا بقيس قيمة العيش النهائي، لأن ال1000 اللي هي بتاعت القمح اللي هي كوست تكلفة الشركة في القمح داخلة من ضمن ال10,000 جنيه. تمام كده؟ طيب so we here must avoid double counting، يعني ما نحسبش الحاجة مرتين. أنا أصلا 10,000 منهم قيمة القمح، فبالتالي هاخد 10,000 على طول، لكن مش هقدر أعمل 1000 بلس 10,000، فأنا كده حسبت القمح مرتين. يبقى احنا عرفنا الجي دي بي بتقيس قيمة المنتج النهائي، ويعني ايه intermediate good يعني ايه final good. بعد كده عملنا avoid double counting، ان احنا ما نقدرش نحسب الحاجة مرتين. طيب how to يعني ايه ال components أو to measure GDP. مبدئيا يا جماعة أنا عندي 3 rules أو 3 measurements. سامبلي كده الدكتور ما عملتش briefly discussion على one approach، على طريقة معينة اللي هي تعتبر income approach، بس أنا هفهمكم كده simply ال components بتاعت ال GDP جت منين. زي ما انتم شايفين قدامنا second GDP and its components and its uses and measurements. Components of GDP. GDP we have 4 components. عندي 4 مكونات لل GDP، دي بسميها expenditure approach. يعني ايه؟ دلوقتي يا جماعة أنا عايزة أقيس قيمة المنتج النهائي، فعشان أقيس قيمة حاجة في السوق لازم أعرف، يعني دي حاجة ليكوا، في حاجة اسمها عندي circular flow diagram، يعني رسمة بتشوف عملية الصرف الاكسبندتشر والإيكم داخلة ازاي جوه البلد، يعني الفلوس داخلة ازاي وبتتصرف في ايه. يعني أنا لو داخل البلد 1000 جنيه، ال1000 جنيه دي بتتوزع وبتتصرف. طب بتتصرف في ايه؟ عندي 4 components. C أنا عندي 4 sectors. for sectors عندي 4 قطاعات في المجتمع أو في البلد overall بيصرف. number 1 consumption الاستهلاك. number 2 investment. number 3 government expenditure. number 4 export and import. what's the meaning of this؟ عندي 4 حاجات بيصرفوا، عندي 4 زي 4 قطاعات بيصرفوا في المجتمع بتاعي. consumption الاستهلاك اللي هو احنا كأشخاص عادية بنستهلك الجود والسيرفيس. investment اللي هي in term of I معناها الاستثمار اللي بتقوم بيه الشركات عشان تقدر توفر الجود والسيرفيس. government expenditure which means G المصاريف بتاعة الحكومة عشان تقدر توصل للمنتج النهائي. export and import it refers to the net export. بعد كده ممكن نوصل المنتج ده جوه وايه وبره. طيب يبقى احنا عرفنا الكومبوننتس بتاعت الجي دي بي اللي هي السي والاي والجي والاكس ماينس الام، يعني دي عملية الصرف كلها. طيب
انا زي ما قلت لكم عندي حاجه اسمها expenditure والincome. expenditure يعني اجمالي المصروفات، يعني طريقه الصرف على الفاينل جودز اند سيرفيس بتيجي ازاي. والانكم اجمالي الدخل اللي داخل لاي حد. الدخل بيجي منين؟ طبعا الدخل ممكن يجي wages مرتبات. as you see here بص is the income that the earned or the total amount of paid. اجمالي الفلوس اللي داخله بالنسبه لي of final goods عشان اقدر اوصل للفاينل جود عن طريق wages مرتبات بدفعها للموظفين. interest فوايد، لو انا حاطه فلوس في البنك فبتطلع لي فوايد. 3 rent ايجار، برضو ده دخل. profit ربح الشركه. تمام كده. طيب نكمل. عندي بعد كده في حاجه اسمها compare between the following: gross domestic product اللي هي اجمالي الانتاج المحلي واحنا عرفناها، والنت domestic product اللي هي الصافي. الإجمالي بجيبها عن طريق C plus I plus G plus X minus الM. أهي C plus I plus G plus X minus الM اللي هي عبارة عن ال consumption زائد ال investment زائد ال government expenditure زائد ال export minus ال import. الحاجات دي بتوضح لي إجمالي المصروفات على المنتج. المنتج يقدر يكلفني كام، يعني المفروض ده اللي داخل لي. طيب والنت جي دي بي اللي هي الصافي الإنتاج المحلي، طبعا ده بعمله لما بطلع الجي دي بي الجروس بماينس منه نسبة الإهلاك السنوي. طب أنا بقى عايزة أسألكوا سؤال: نسبة الإهلاك دي depreciation بيحصل في السي ولا الآي ولا الجي ولا الإكس ماينس الإم؟ نبدأ نراجع تاني. سي consumption استهلاك، طبعا ما بيحصلش depreciation في الكونسامشن. government expenditure مصاريف الحكومة تصرف على المنتج، فبالتالي برضو ما بيحصلش depreciation. طب الاكسبورت والامبورت ما بيحصلش فيها اي depreciation، فبالتالي الاهلاك بيحصل فين؟ في الانفستمنت. استثمار يعني بستثمر فلوسي في حاجة، بجيب ماشين المكن بيحصل له اهلاك، كار بيحصل له اهلاك، كمبيوتر بيحصل له اهلاك، سبلايز ده كله حاطه فلوسي في حاجة هتوفر لي المنتج النهائي. بلدنج كل الحاجات دي بيحصل لها depreciation، فبالتالي depreciation يا جماعة بيتاخد من الانفستمنت. بعد كده عندي برضو some of definition زي الستوك is a quantity that exists at a point in time. يعني أنا معايا فلوس مثلا الستوك بتاعي. wealth ثورتي. saving الفلوس اللي أنا شايلاها. capital رأس مالي موجود في equipment machine inventory. الكابيتال استحالة يكون معناها money يا جماعة. investment اللي هي الاستثمار، ان انا بعمل flow change stock of capital لما بحول الفلوس الى equipment، فبالتالي investment جزء من الكابيتال. depreciation طبعا is a decrease in the capital stock، يعني قيمة حاجة بتقل. مثلا جبت عربية قيمتها 100,000، جيت أبيعها السنة اللي بعديها طبعا قيمتها بتقل نتيجة الاستخدام. بعد كده عندي definition gross investment الاستثمار اللي هو إجمالي الاستثمار اللي هو ده بعمله before deducting depreciation، والنت انفستمنت بعد ما اخصم منه depreciation صافي الاستثمار زي العربية او كده، فبالتالي زي ما قلت لكم depreciation بيتاخد من الانفستمنت. طيب measurement of GDP، نبدأ بقى نشوف بنحل مسائل ازاي. عندي حاجة اسمها expenditure approach اللي احنا قلناها من شوية، اللي هي C plus I plus G plus X minus ال M. دول بيطلعوا لي gross domestic product اجمالي الانتاج المحلي. بطلعها ازاي؟ بجيب السي هو بيديهاني جاهزة بلس الاي بلس الجي بلس الاكس ماينس ام، بعملهم بلس بعض كلهم بطلع الاجمالي. طب لو عاوزه اجيب الصافي بعمل ايه؟ ماينس ديبريشيشن. طيب لو انا عايزه اجيب الناشونال برودكت الجي دي بي اللي هو الجروس، بنشوف قيمه المنتج جوه البلد. طب لو الناشونال قيمته جوه وبره بعمل ايه؟ زي ما انتم شايفين الجروس ناشونال برودكت اجمالي الانتاج القومي، يعني بشوف قيمه المنتج جوه وبره عباره عن الجي دي بي اللي انت طلعته اللي هو C plus I plus G plus X minus M plus net factor payment in abroad لو فلوس داخلالي من بره على المنتج ده. طيب عايزه اجيب النت، هماينس منه الديبريشيشن، طلع الجي ام بي وهعمل منه minus depreciation. طيب the net factor payment which means the income received او income paid to foreigners، يعني الفلوس اللي داخلالي من بره، الناس اللي بتدفع لي من بره. طيب بعد كده عندي تاني component الانكم ابروش. دكتور فوزية ودكتور ياسمين ما اتكلموش عنهم كتير، بس الانكم بيقول لي الدخل جاي منين. زي ما انتم شايفين عندي الويجز والرنت والانترست والبروفيت. انا لو جمعت ده كله 5، جمعت ال 5 بلس 3.5 بلس ال 1 بلس ال 0.5 هيطلع لي 10. ده اجمالي الدخل. بيقول لي الجي دي بي
شايفين هم صارفين عليهم ايه؟ 10. فبالتالي على طول يا جماعة ال income equal expenditure بطريقة مبسطة أكتر. لو أنت معاك 100 جنيه هتصرف 150؟ لأ، معايا 100 جنيه هصرف 100 جنيه. فبالتالي على طول ال income equal to the expenditure. شوفها تاني، عندي ال industrial sector يعني القطاع الصناعات، ال wages 21، الرنت 5، الانترست 3 دي الفلوس اللي داخلة للمصانع، profit 3. فبالتالي income 32 هي صرفت عليه هو جي دي بي measured by flow product. لما وصلت المنتج النهائي صرفت عليه 32 وهكذا. يبقى ال income approach الفلوس اللي داخلالي عن طريق ال wages rent interest profit. طيب problem 1 زي ما انتم شايفين هو بيجيبها لي جاهزة. ال consumption ب100، السي والinvestment اهو 200 والgovernment expenditure 500 والnet export 0. قال لي احسبي جي دي بي. هعمل ده بلس ده بلس ده يطلع لي قيمة المنتج $800. طيب problem 2 برضو نفس الحكاية، قال لي اعملي الجي دي بي. طيب انا عندي فين السي؟ سي private final consumption هي دي السي. بعد كده الاي اللي هو عبارة عن الجروس private domestic investment اللي هو الانفستمنت الاي، والجي اهو government export minus import اهو. فبالتالي طلع لي في الاخر 1380. طب عايزه اجيب النت الصافي هماينس منه الديبريشيشن، يعني هعمل جي دي بي ماينس ديبريشيشن اللي هو مدوني عندي اللي هو ب110. طيب المسألة اللي بعديها نفس النظام برضو. طب المسألة دي اللي هي قال لي طلعي الجي دي بي الجراس، طلعي اجمالي المنتج المحلي وصافي المنتج المحلي واجمالي المنتج القومي وصافي المنتج القومي، جي دي بي جي ان بي ان دي بي ان ان بي. طب الجي دي بي عبارة عن سي بلس اي بلس جي بلس اكس ماينس الام. طيب انا عندي هنا change in inventory وعندي investment يا جماعة استثمار. انا عندي الانفستمنت الاي اهي، هزود عليها ال change in inventory يعني حصل تغيير في المخزون، فبالتالي ده من ضمن الاستثمار. تمام. طيب الجي ان بي، جي ان بي طلع التوتال جي دي بي اهو 492,492 ألف. هزود عليها الفلوس اللي جايلي من بره اللي هي 55,000، طلع لي 547 ألف. عايزة أجيب الصافي، جي دي بي minus depreciation جي ان بي minus depreciation وهكذا. problem 7 نفس الحكاية. بعد كده آخر measurement، آخر حاجة أقيس بيها الجروس دوميستيك برودكت، أنا عندي حاجة اسمها real جي دي بي ونومينال جي دي بي. ركزوا في الكلام ده يا جماعة عشان الكلام ده احنا إن شاء الله هناخده مع بعض السنة الجاية في الماني أند بانك، بالتالي خليه في دماغكم. الريل جي دي بي دي بتقيس لي قيمة المنتج النهائي بس على أول سعر طرحته الشركة، بنثبت السعر. والنومينال جي دي بي measure the market value بس at ايه؟ at the price at the prevalent in the same year يعني السعر الحالي. يبقى الريل بقيس قيمة المنتج at a base price أول سعر طرحته الشركة، يعني الشركة ابتدت سنة 2000، شوفي انت أول سعر عملتيه ايه هو، أنا هاخد السعر ده مع اختلاف الكوانتيتي. لكن النومينال البرايس في الكوانتيتي يعني السعر السنة دي في الكمية السنة دي وهكذا. طيب علشان خاطر اقدر اقيس بيه الايه، يعني عندي قيمة المنتج. طيب انا عندي الريل جي دي بي، الجي دي بي بقى القانون عبارة عن برايس في كوانتيتي، والريل يعني بثبت السعر. الشركة ابتدت امتى؟ سنة 2012 كان على سعر كام؟ سعر 2. يبقى اجنور اي سعر تاني، 4 دول مالكوش دعوة بيها، اضربوا على طول برايس في كوانتيتي يعني 10,000 في 2، 1000 في 2، 1500 في 2 اهو، 1000 في 2، 1000 في 2، 1500 في 2. بثبت السعر مع اختلاف الكوانتيتي، لكن النومينال على السعر الحالي يعني ايه؟ 1000 في 2، 1000 في 4، 1500 في 4 وهكذا. طيب بجيب من خلالها حاجة اسمها جي دي بي ديفليتور. جي دي بي ديفليتور دي بقيس هل يوجد تضخم في الأسعار ولا لأ. قانونها عبارة عن النومينال على الريل في 100، يعني النومينال طلع معايا 12000 والريل طلع معايا 7000، ده على ده في 100 هيطلع لي نسبة التضخم حصلت، يعني التضخم وزيادة في الأسعار 171.4. كده يا جماعة شابتر 9 خلص. هنزل لكم ان شاء الله الفايل بالتست بانك بتاعه وهو محلول قدامكم. ثانك يو، اشوفكم ان شاء الله على خير. انا ان شاء الله بعد بكره يوم الاربع هشرح شابتر 9 10 11 وهنحل مع بعض التست بانك، وهديكم very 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 important model exam وده هنزله على الجروب. يا ريت يا جماعه هنزله قبل ليله الامتحان وان شاء الله خير.
thank you.